بيبدأ الفيلم مع راجل وست قاعدين في عربية وباين انهم بيهربوا من حاجة متسربعين، وفجأة بتطلع بنت معها سلاح بتجري وراهم، وواحد برضه معاه سلاح عاوز يضرب عليهم نار، وفجأة عربيتهم بتخبط في عربية كانت مركونة في نص الشارع واتمسكوا. وبيبان الحكاية قبلها ب 24 ساعة اللي ظهرت فيها الست اللي اسمها ماجي وهي بتسوق العربية، وكانت حامل وتعبانة جدا، وبتروح المستشفى والدكتور اللي هناك بيطمنها وبيقول لها مجرد ضغوطات وتوتر مش اكتر. وبيبان ان الست دي كان جالها اجهاض قبل كده وخايفة يحصل ده تاني وتخسر الطفل، والدكتور بيقول لها لازم حد يجي ياخدك البيت. بعدين صاحبتها اللي اسمها باميلا تاخدها للبيت، وهما في الطريق صديقتها باميلا بتكلمها عن حياتها، فبترد ماجي انها فقدت حياتها ودروس الرسم بتاعتها والفن. وفجأة بتظهر عربية بتقلب نور من وراهم، وطبعا المشهد مقلق جدا بالنسبة لهم، وبعد قلق مشيت العربية من جنبهم وطارت. وبعد كده بيوصلوا البيت وصاحبتها بتحكي لها عن تجربة ولادتها وانها كانت سهلة جدا، وبتيجي عربية البيت وبتمشي صديقتها وبتودعها. وبالليل وماجي وهي نايمة بيظهر راجل مرة واحدة وبتتخض، وبيطلع جوزها واسمه ليو، وبيقول لها انه كان مستمتع جدا وهو شايفها وهي نايمة، وبتقول له انها تعبت جدا وبقت مجنونة ومهووسة جدا على الحمل او الطفل اللي في بطنها، وبيطمنها وبيقول لها ان تشارلي ده هيبقى صحته كويسة جدا وهيطلع سليم. فبتقول له افرض كان بنت، فبيقول لها ان الاسم تشارلي حلو اكتر لبنت برضه. فبتسأله هل في حد علق على كتابك اللي نشرته، فبيقول لها لا، وبيظهر ان ليو كاتب ومؤلف للكتب. وبعدين بتكلمه وبتقول له ان في واحد اسمه هارفي جارهم حط سور وده مش قانوني عشان الغابة مش ملكه هو ولازم يبلغوا الشرطة. فليو بيقول لها لا، مش لازم ندخل الشرطة في اي حاجة وده هيكون مش كويس بين الجيرة وبعضها. وبعدين بنلاقي ماجي طالعة تتمشى وتلعب رياضة عشان الحمل، وجوزها ليو ماشي بعربيته وبيودعها وبيقول لها انه عنده لقاء دلوقتي على الهوا ولازم هي تسمعه. وهو بيمشي ماجي بتشوف العربية اللي كانت قلقتها هي وصاحبتها ماشية على الطريق وقلقت جدا. وبعدين ماجي وهي بتتمشى في الغابة بتسمع لجوزها في اللقاء بتاعه عن الكتب، وبان انه فرحان جدا عشان هيبقى اب خلاص. وفجأة ماجي بتلاقي جارهم هارفي ماشي وبيسلم عليها، بعدها وهي ماشية بتشوف السور اللي هو عامله في الغابة، فبتتضايق جدا وكتبت عليه غير قانوني وانه مش ملكه هو بس. بعدين بترجع للبيت وبعدها بيكون رجع جوزها ليو اللي بيكون عامل مفاجأة ليها انه جاب عربية جديدة وفيها كرسي ورا عشان الطفل ومكان ليه. وبعدين بيبان قد ايه هما مستنيين الطفل ده وانهم فرحانين بيه جدا لدرجة انهم مسجلين ليه كاميرا في الحيطة وفيديو في الأوضة بتاعته علشان التجهيزات، وانهم قد ايه فرحانين بيه. وفي الوقت اللي ماجي بتتفرج على ليو بيرن جرس الباب، فبتنده على ليو علشان يفتح الباب، وهو طالع عشان يجيب البيتزا فجأة ظهر اتنين ماسكين سلاح وثبتوه وبيقولوا له كم واحد موجود في البيت ده، فقال لهم انا بس. وفي الوقت ده مراته ندهت عليه انه يجيب معه العصير وهو داخل، فليو قال ان مراته دي بس هي اللي معاه جوه، فطبعا ليو عصبهم ودخلوه جوه وثبتوا مراته ماجي معاه وقال لهم خلي بالكم عشان هي حامل. وبعدها زعيم العصابة دي كسر التلفزيون وامرهم انه يطلعوا اي حاجة غالية في البيت والموبايلات والمحافظ الموجودة معاهم، حتى الدبلة كمان بتاعت ماجي خلاها تقلعها. بعدين ليو بيروح علشان يوريه مكان الخزنة فين، وبتطلع ورا لوحة في الحيطة وظهر الفرد التاني في العصابة وهي بتسأل ماجي عن الطفل هل هو ولد ولا بنت، في مشهد غريب جدا. بعدها بنروح لليو زعيم العصابة بيسأله عن الشهادات اللي متعلقة على الحيطة وهل هو دكتور. رد ليو قال له فقال له في اي تخصص، فقال له امراض نفسية، فقال له انا بتعالج مجانين يعني، قال له مجانين. زعيم العصابة فضل يدور في الخزنة عن فلوس مش لاقي غير كل كتب، وفجأة لقى رصيد حساب ب 250 ألف دولار في البنك، واتعصب على ليو قال له انت ما قلتش من الاول ليه ان معاك الفلوس دي. وبعدها رجعوا للصالة اللي فيها ماجي مراته، وظهر زعيم العصابة وهو بينده على زميلته اللي اسمها بلانكا وقال لها على الخبر ده. بعدين راحوا يتكلموا على جنب من غير قناع، وقالت ان اليوم الجمعة والبنك قافل ولازم يستنوا ليوم الاثنين علشان ياخدوا الفلوس دي. فراحت بلانكا لليو قالت له انت ازاي جبت الفلوس دي، فقال لهم اكتب لكم شيك بالفلوس دي وتمشوا، فطبعا ما صدقوش كلامه. بعدين ظهر ان ماجي منهارة جدا وقالت مش هينفع تفضلوا وان التوتر ده والخوف ممكن يسقط الولد، وطبعا الكلام ده عجبش العصابة وهددوهم وضربوا ليو ويشاور بالسلاح على بطن ماجي، وطبعا ليو وافق على طول وقال لهم هيجيب الفلوس ليهم بس ما اذوش الجنين. وبعدها بشوية بيبان ان جرس الباب بيرن، فعلى طول ماجي قالت انه اكيد ده بتاع البيتزا اللي كانوا مستنينه. فزعيم العصابة بيخلي ليو يداري الخبطة والدم اللي في راسه ويلبسه طاقية، وبلانكا بتشوف من ورا الستارة مين بره وبيظهر فعلا ان في دليفري. بس المفاجأة ظهرت العربية اللي كانت بتراقب ماجي وصاحبتها
صاحبتها باميلا. وبنرجع لليو اللي بياخد البيتزا من الراجل اللي بيشوف دم بينزل من راسه، بيقول له انت سليم؟ فقال له عادي، اتخبطت من شويه وما تقلق، ومشي. بعدها زعيم العصابه بيدخل ليو جوه، وبتيجي بلانكا بتساله هل بتاع الدليفري خد باله من العربيه؟ قال لها لا، وقالت له لازم ندخل العربيه الجراج عشان هي ملفته للنظر، ممكن حد ياخد باله منها. وبعدها خدوا ماجي وليو على القبو تحت وحطوهم في اوضه ما فيهاش حمام ولا حتى مراتب يناموا عليها. فليو بيقول لهم حرام علشان مراتي حامل وممكن كده تسقط، فبيمشوا وسيبوهم لحالهم. وبعدها وهما في الاوضه بيسمعوا صوت الجراج بيتفتح، فماجي بتقول لجوزها ليو ان العربيه اللي فوق دي بدخلوها كانت بتراقبهم قبل كده. وبعدها بتطلع الجهاز اللي مربوط بالكاميرا اللي بتراقب الطفل، كانت مخبياه. فليو بيخاف ويقول لها ممكن يشوفونا كده. بعدين وهم نايمين بيصحوا على صوت الجهاز ده، بيظهر فيه افراد العصابه وهم قاعدين يلعبوا مع بعض في اوضه الطفل. المهم بتظهر فيه بلانكا خايفه جدا وانهم ممكن يرجعوا للسجن، فبيرد عليها زعيم العصابه واللي اسمه روي، بيقول لها انهم مش هيسيبوا شاهد المره دي. ماجي بتسمع الكلام ده وبتخاف جدا، وليو بيطمنها انها مش هتموت واصبري اليومين دول بس. وفجاه الباب كان بيفتح، فخبت ماجي الكاميرا في الغساله، فبيظهر بلانكا جايه وجايبه الفطار معاها ليهم. فليو قرب منها وطلب منها يعمل معاها عرض، بس طلب منها انهم يتكلموا فوق علشان مراته ما تسمعش، والعرض ده هيغير حياتها. المهم بلانكا رفضت وقالت له هو اكبر عرض انه الفلوس تجي لها يوم الاثنين، ومشيت. وليو رجع لماجي اللي بتقول له ايه العرض اللي انت طلبته منها؟ فقال لها ادويه مخدرات اقدر اوفرها ليهم. فتعصبت عليه وبتقول له مش مرضى دول عندك علشان تعمل معاهم كده. وبعدها بتتذكر ان باميلا صاحبتها جايه لها الساعه 9 الصبح، فبتخبط في الباب وترزع فيه عشان تقول لهم ما يعملوش فيهم وفيها حاجه. فبيجي افراد العصابه وبيطلعوا ماجي فوق وبيخلوا ليو تحت علشان ما فيش شبكه تكلم بيه ماجي صاحبتها. المهم وهي بترن على ماجي طلعت انها وصلت البيت اصلا وجايبه لها زهور وورد ليها، فبتقول لها ماجي امشي وانها رايحه المستشفى خلاص طالعين. باميلا لزقت جدا وقالت لا اشوفك واسلم عليكي قبلها، ايه المشكله؟ في حاجه ولا ايه؟ فماجي اتعصبت جدا عليها وشرشحت ليها من الاخر وانها زهقت منها وحكاويها وموضوع الابراج بتاعها ده، وقالت لها ما تقربيش منها ولا من ابنها وطردتها وقفلت الخط. طبعا اتصدمت باميلا وبان عليها الانكسار والحزن ومشيت فعلا. وبعدين وهم بيرجعوها رجعت على زعيم العصابه اللي اسمه روي اللي ضربها على طول ومشي. فماجي بتطلب من بلانكا انها تجيب لها ادويه الترجيع الخاصه بيها، وبيبان انها بتخبي حاجه معاها. فبتجيب بلانكا الادويه ليها وبتنزلها تحت، وهي بتنزلها تحت تشكرها ماجي على مساعدتها ليها. فبتقول لها بلانكا انها مرت بده قبل كده وان عندها ولد وعنده 7 سنين. فسالت ماجي عن اسمه، فاتضايقت بلانكا وسكتتها على طول ودخلتها الاوضه. وبعدين طلعت المفتاح اللي كانت مخبياه لليو اللي بيظهر انه مفتاح الاوضه اللي هم فيها. وبعدين بداوا يطلعوا من القبو اللي هم فيه. فماجي بتروح الجراج وليو بيروح يجيب المفتاح من المكتب بتاع العربيه، وفعلا بيجيبه ويروح لماجي اللي بتلاقي كتاب في العربيه اللي جم بيها العصابه، والكتاب ده بتاع ليو. وبعد ما بيطلعوا من الجراج بالعربيه في المشهد اللي شفناه في بدايه الفيلم، بلانكا بتجري وراهم وروي بيلف ليهم من ورا البيت. المهم عربيتهم بتخبط في عربيه كانت واقفه في نص الشارع، وبعدين رجعوهم على القبو تاني. وروي اتعصب عليهم جدا وسالهم ازاي خرجوا من القبو ده وفين المفتاح اللي خرجوا بيه. وفجاه بترد بلانكا وبتقول انها هي نسيت الباب مفتوح وراها، وراح ليها روي وضربها. بعدين ليو حاول يهديهم وقدم عرض لروي وبيقول له انا هشاركك وهدي لك فلوس اكتر من اللي في البنك من بيع المخدرات زي الفنتانيل والادويه دي في مجال شغله دي، وهو اصلا بيتاجر فيها عن طريق شغله. بعدها روي استغرب جدا وقال يعني مش دي فلوس الكتب اللي بتبيعها؟ رد عليه ليو قال له لا عمرها ما تجيب الفلوس دي، انا الطبعه ببيعها ب$500. وفجاه راح له روي وسلم عليه، يعني كده اتفقوا. بس مره واحده راح ضربه في بطنه وقال له ما تهزرش معايا وما تكدبش. ولما مشي وماجي بتقول له انت ليه كدبت؟ هم عارفين عننا كل حاجه، ازاي كده؟ وانها لقيت الكتاب بتاعه في العربيه بتاعتهم، وبتقول انها لازم تستدرج بلانكا لانها ساعدتهم وهو كمان ضربها وبيعملها وحش. فبتدخل بلانكا فعلا وتقول هاتوا المفتاح، وبتسالها ماجي ليه كدبتي وانقذتينا؟ فردت بلانكا وقالت عشان الطفل. فماجي بتحاول تستدرجها انها ازاي مستحمله الوضع ده وانها بتتهان وبتتضرب مع روي. وبعدها بيجي روي زعيم العصابه وبياخد ليو لفوق، فبتصوت ماجي طبعا وبتقول سيبوه. وبعدين وهي قاعده بتفتكر الجهاز بتاع الكاميرا في الغساله، وبتشوف ليو هو مربوط في اوضه الطفل اللي مقعدينه فيها. فبتكلمه عن طريق الجهاز اللي بيطلع متوصل بالاوضه دي عن طريق الصوت كمان، وبتقول له انها تستحمل عشان الطفل وتلاتتهم يعني العيله بتاعتهم. وبعدها الجهاز الكاميرا ده بيخلص شحن. بعدها بالليل وماجي نايمه بتلاقي ميه دم خارجه منها، فبتصوت جامد علشان يلحقوها. وبتيجي بلانكا فعلا وبتطلع
بتطمنها انه عادي، وبعدها بتطلعها فوق عشان تحميها. وهي بتغير بعد ما استحمت بتسألها ماجي عن ابنها وهو فين دلوقتي، فبتقول لها بلانكا مش عارفة مكانه بالظبط، الدكاترة اللي في السجن خدوه منها. فبعدين بتعرض عليها ماجي لبس ايطالي وبتقول لها البسهولك، فبتقلق بلانكا، وبعدين فعلا بتيجي ماجي بتلبسه ليها، وبتفتح معاها كلام تاني انه ليه مستحمله الراجل ده اللي اسمه روي وطريقته الوحشه معاها، وهل هو فعلا ابو الابن اللي جابته بلانكا. فبتقول لها لا، ضل راجل ولا ضل حيطه، يعني مستحمله اي حد. فماجي بتقول ان في رجاله كويسين بس الصعوبه في التدوير عليهم، وانها فقدت سنين كتير علشان تلاقي ليو جوزها، وان بلانكا لسه شابه قادره تلاقي الاحسن طبعا. بعدها بلانكا قربت من بطن ماجي عشان تحس حركه الطفل، فماجي بتسالها انها قرت كتب قبل كده لليو، فقالت وانا في السجن، وبتقول انها كان كتبه جد وانه كان عبقري وعارفه كل كتبه. وهما بيتكلموا جارهم هارفي بيزعق جدا بره، وبينده على ليو عشان يطلع له، وبيقول له انها بلغ الشرطه عشان وقفت عربيته بره. فمره واحده بيتفتح الباب وبيدخل هارفي اللي بيلاقي ماجي واقفه مصدومه وزعيم العصابه اللي جنب الباب، وفجاه ضربه بالنار وموته. فماجي بتحط السطوره في جيبها وهي نازله، وكان هارفي بيتشد لجوه. وهما نازلين ماجي بتحاول مع بلانكا انها تبدا حياه جديده وترجع لابنها بعيد عن الراجل اللي معاها ده، وهتساعدها وجوزها ليو، بس بتقول ان دكاتره السجن قالوا لها عمرها ما هتبقى كويسه. وللمره المليون ماجي بتسال بلانكا عن اسم ابنها، فبتسكتها وبتتعصب جدا وبتدخلها الاوضه تحت. فماجي بتفتح معاها كلام وبتقول ان ليو هيسمي تشارلي للطفل علشان بيحب تشارلز داروين كتير طبعا وبيحب كتبه. وبلانكا في لحظه سكوت جدا فجاه بترفع التيشيرت وبنلاقي اسم تشارلي مكتوب تاتو على بطنها، فبتتصدم ماجي وتقع على الارض. وبعدها ماجي بتفوق وبتجيب جهاز الحريق من فوق وبتشحن بطاريه جهاز الكاميرا اللي معاها. بعدها بترجع تشوف الاوضه اللي فيها ليو جوزها، وبتلاقي بلانكا بيتكلم مع جوزها اللي بيقول لها ايه اللي حصل بره وماجي عامله ايه، فبتقول له انها عايشه والطفل كويس. والصدمه بجد لما قال لها انت بتعملي كده ليه يا ساره. طبعا ماجي انصدمت جدا، فبترد بلانكا اللي طلعت اسمها ساره وبتقول له عشان اللي عملته فيا وانك وعدتني بالجواز لما اخرج من السجن. قال لها طبعا انه كان عاوز يقوي ثقتها بنفسها وانها احسن اختيار اختاره، وفخور بيها طبعا جدا، وانه بيحبها ولازم يمشوا سوا ويعيشوا مع بعض. بعدها ساره بتقول له هي مراتك عارفه شخصيتك الحقيقيه وانك وحش مجرم. وفجاه بيدخل روي على ماجي في الاوضه وكان بيدور على بلانكا اللي هي ساره. فماجي اتحولت مره واحده وقالت خلي بالك منها عشان طلعوا عارفين بعض وهتنصب عليك وبتتحايل عليك وعليا علشان تاخد الفلوس. وطبعا ماجي حاولت توقع بينه وبينها. فجاه ساره اللي هي بلانكا بتظهر وتجيب ليو للاوضه وتقول انها كانت بتجيبه، ومشيوا مع بعض. وليو طبعا حاول يقرب من ماجي اللي بتبعد عنه وتقول له انها عرفت حقيقته. فبيقول لها ليو ما تصدقيش اي حاجه منها وما تسمعيش كلامها. فردت ماجي انها ما سمعتش، بالعكس شافت عن طريق الكاميرا. فبيقول ليو انها كانت مريضه عنده وما بتعرفش تفرق ما بين الخيال والحقيقه، ودايما كانت هي بتحبه وبتالف قصص عن حياتها معاه، وانه كان دايما بيقول اللي بيخليها ترتاح. فبتقول له ماجي حتى من ضمن الكلام ده انه بيحبها وانك كذاب شاطر. فبيقول لها ليو انهم هيخربوا حياتهم ولازم نعيش حياتنا مع بعض وما تسمعيش كلام واحده مجنونه. وفجاه بيلاقي السطوره اللي خبتها ماجي وهي فوق، ويقول لها ان انت شجاعه جدا ولازم يستنوا اللحظه المناسبه اللي يستخدموا فيها السطوره دي. وهو بيحضنها بيلاقي ماجي بدات تنزل ميه منها وهتولد، وبدا يزعق على العصابه عشان ينقذوها. فبتيجي بلانكا اللي بتقول انها خلاص هتولد والميه نزلت منها كتير، فبتساعدها عشان تطلع فوق. فجه روي وعرفته وقعدوا ليو في الاوضه وطلعوها. فبيقول روي لبلانكا انت بتعملي ايه؟ فقالت له لو مات الطفل مش هناخد الفلوس. فبتصوت ماجي وبتقول لهم عايزه اروح مستشفى. فبلانكا بتروح لزميلها روي وبتقول له هات الشنطه اللي في العربيه اللي فيها حاجات الولاده. وروي بتعصب عليها جدا وبيقول لها انه مش دورها انها تأمره، وازاي محضره حاجات الولاده وعارفه الراجل اللي في القبو اللي هو ليو. فبتقول له ان ليو كان هو الدكتور بتاعها في السجن، وبتتفق معاه ان هو هياخد الفلوس وهي هتاخد الطفل. وبعدها بتروح لماجي اللي بتقول لها راسه ظهر وبدأ يطلع. فبتقول لها ماجي هل مرت بده قبل كده؟ قالت لا، عملوني اصعب من كده بكتير في السجن لدرجه انهم جروها وربطوها في السرير وقالوا ان الطفل ده هيموت، وطلعوه منها وحتى ما خلوهاش تحضن العيل الطفل بتاعها. فبتقول لها ماجي هل ليو ابو الولد ده وعمل ايه كمان؟ فبتقول لها بلانكا هو كان بيدخل مخدرات السجن وبيكتبهم ليهم في ادويه، وانا كنت بشتريهم منه، وبس ما كنتش البنت الوحيده بس المفضله عنده، يعني كان في بنات غيرها كتير. وبنرجع لليو اللي كان بيفتح الباب بالسطوره اللي معاه، وبنشوف زعيم العصابه روي بيجيب لبلانكا ادوات الولاده اللي كانت مجهزاها وعشان تولد ماجي، وفعلا بتبدا تولد
والدها وليو بيظهر انه فتح الباب. وبعدين بلانكا بتطلع الطفل اللي بيطلع بنت وبتقول لها ماجي هاتي اشيله، وبيظهر ان بلانكا عاوزاه لنفسها، وزي ما كان بيحصل معاها في السجن ساعة الولادة عملت كده مع ماجي، ما خلتهاش تشيل الطفل بتاعها. بعدها بيجي روي لبلانكا اللي بتقرب منه بتقتله. موس كانت مخبياه معاها، وبعدين بتكون عايزة تقتل ماجي وبتهدد الطفل وبتقول لها يا بنتي، فبتتضايق ماجي جدا وبتقول لها لا دي مش بنتك، دي بنتي انا، هاتي اشيلها، وان انت لسه شابة قادرة لسه تخلفي تاني. وبيظهر مرة واحدة ليو اللي بيقول لبلانكا يا حبيبتي، وبتطلب منه يموت ماجي عشان يعيشوا مع بعض. وفعلا راح ليو علشان يموت ماجي ويقرب منها، فماجي بتضربه وتوقعه على الارض. وقامت طبعا بعدها تمشي علشان تلحق بلانكا اللي خدت البنت بالعربية. وطبعا كان في عربية واقفة في نص الشارع، راحت بلانكا عشان تحركها، وهي مشغولة بتحريك العربية جت ماجي وخدت البنت ودخلت الغابة. فرجعت بلانكا عشان تشوف البنت ما لقتهاش في العربية، وطبعا اتعصبت جدا وزعقت وراحت تلحق ماجي في الغابة. فبتستخبى ماجي مع البنت، وبيجي ليو فجأة ويضرب بلانكا وياخد السلاح منها ويروح يدور على ماجي اللي بيلاقي قماش عليه دم عند شجرة. وهو بيقرب منها ما لقاش ماجي هناك، وفجأة تظهر ماجي وتضربه وتاخد منه السلاح ويقول لها انا معيش سلاح وانتي واحدة مجنونة وهتعيشي في مصحة وانا هاخد منك البنت وهربيها. وطبعا كانت ماجي موجهة على السلاح ويقول لها ان انتي ما عندكيش غريزة القتل، ومرة واحدة تروح ضربها بالنار كذا مرة. بعدها بتاخد البنت وبتقع على الارض، وبتظهر انها بتكلم النجدة عشان يلحقوها وينقذوا الطفلة. وبس دي كانت نهاية الفيلم، اتمنى يكون عجبكم، تنسوش اللايك والاشتراك ورأيكم في التعليقات. سلام.